ماذا يمكن أن تكون حال البلاد لو أن العقل العام ممثلا في عبد العزيز استوحش منه مثلما استوحش غيره وهزمه الخوف؟ ملخص كتاب لسرات الليل هتف الصباح، الملك عبد العزيز، دراسة وثائقية، تأليف عبد العزيز بن عبد المحسن التويجري، بصوت أحمد خيري. رب الجزيرة أدركها فقد عبثت بها الذئاب وضل الراعي الغنم. عندما تقرأ هذه الأبيات فستعرف فورا إن كنت مهتما بالشعر أن قائلها هو أحمد شوقي، لكن إن كنت مهتما بتاريخ الملوك العظماء فحتما ستدرك في من قيلت إنها نداء لملك يكاد يكون خارجا من إحدى القصص الخيالية التي تتغنى ببطولة وشجاعة ملكها النبيل. إنه عبد العزيز بن عبد الرحمن الفيصل آل سعود، فهو مؤسس الدولة السعودية الثالثة في شبه الجزيرة العربية، وهي الدولة التي صار اسمها لاحقا المملكة العربية السعودية. إنه من قدم التضحيات الكبيرة في سبيل توحيد البلاد والحفاظ على دينها وشعبها آنذاك. خاض بالسيف والفكر معارك كثيرة ليصل ببلاده إلى بر الأمان والتطور والحداثة. ولد في الرياض وسط إقليم نجد عام 1876 ميلادية، وتوفي عام 1953 ميلادية، واستطاع في أقل من 50 سنة أن ينجز دولة موحدة شملت قلب الجزيرة العربية وأطرافها، بعد أن ظلت تتنازعها فوضى الإمارات المتعددة منذ عقود طويلة حتى زمن عبد العزيز. والآن ألا يتملكك الفضول لإكمال قصته؟ الفصل الأول: سقوط دولتين وقيام الثالثة على يد عبد العزيز آل سعود. هل تود خوض رحلة للتعرف على تاريخ السعودية؟ وخصوصا في ظل حكم الملك عبد العزيز آل سعود إمام ومؤسس الدولة السعودية الثالثة. إنها رحلة موجزة، لكن يمكنني أن أضمن لك أنها ستكون مثرية. بداية دعني أخبرك أن الدولة السعودية الأولى تأسست في النصف الأول من القرن الثامن عشر على يد أمير الدرعية محمد بن سعود بن محمد، وانتهت هذه الدولة على يد إبراهيم بن محمد علي باشا التركي وجيشه عام 1818 للميلاد. وبعد سقوط الدولة الأولى قامت الدولة السعودية الثانية على يد الأمير تركي بن عبد الله بن محمد آل سعود، مستبدلا بالدرعية الرياض عاصمة لمملكته. غير أن الخلاف بين أبناء العمومة أسهم في تفكك الدولة الثانية وانتصار خصومها في حائل من آل رشيد أمراء جبل شمر عام 1891 للميلاد. أما بالوصول إلى زمن تأسيس السعودية الثالثة، دعني أبدأ بروايته من جملة الملك عبد العزيز لوالده: أنوي يا والدي أن أخرج إلى الرياض لأستعيد دولة الآباء والأجداد أو أموت هناك. ينحدر عبد العزيز من سلالة أسرة عربية عريقة حكمت نجدا وأسست فيها دولة أولى وثانية، قبل أن يقوم عبد العزيز نفسه بتأسيس الدولة الثالثة ويكون أول ملوكها. وعلى الرغم من أصوله العريقة تلك، إلا أن طفولته كانت حافلة بالألم والمرارة والتنقل الدائم، تفاديا للأخطار المحيطة بالأسرة والمهددة لوجودها. فبعد انتصار آل الرشيد حكام حائل على والده الأمير عبد الرحمن آخر أمراء الدولة السعودية الثانية، انتقل عبد العزيز مع أسرته ووالده من الرياض إلى العيش في الكويت. بالعودة إلى جملة الشاب عبد العزيز لوالده، فقد كان شعور الدهشة والخوف هما ما تملكا الأب لدى سماعه لها. لكن على الرغم من ذلك حاول هذا الشاب إقناع والده بما تحلى به من إيمان بعدل الله وشريعته، فإيمانه كان بمثابة سلاح يضمن له استرجاع مجد آبائه وأجداده وتأسيس دولة السعودية الثالثة، كما أن طموحه جعله يثابر لتحقيق نيته الطيبة. وكما قال: الموت والحياة بيد الله، فلما الخوف يا والدي، معبرا عن عدم رضاه عن العيش كالمنفي بعيدا عن بلاده. أراد إقناع أبيه بعزيمته، آخذا مما قام به جده الإمام تركي مثالا يحتذى به للأمل باسترجاع ما فقد. لربما كان ذلك محركا أيضا للتفاؤل داخل قلب أبيه، ليأذن له بعدها أن يبدأ رحلة المجد التي يسعى إليها. ومن هنا توجه نحو الجزيرة العربية واضعا جميع الحسابات بعين الاعتبار، فهو يعلم حق المعرفة بما هو مقبل عليه. لكن قبل مغادرته عمل بوصية والده. فما هي هذه الوصية برأيك؟ وكيف كانت رحلته؟ الفصل الثاني: بداية رحلة الشاب الحالم الذي جعل من رؤيته واقعا.
لم ينسى الملك عبد العزيز أن يودع شيخ الكويت الشيخ مبارك كما أوصاه والده، ولعل الشيخ مبارك ظن في قرارة نفسه أن الأمر لن يعدو طيش الشباب وفورة الدم، لكن ما كان يجهله الجميع هو أن هذا الشاب يتعدى كونه حالما، فهو صاحب حق ضائع. وهذا ما نسيه تماما صاحب مدينة حائل حينما وصله خبر قدوم عبد العزيز، مطلقا عليه وصف الأرنب الجاحر الذي يمكن اصطياده وقت ما يشاء. لكن بإرادة أمير شاب ناقم على الحال التي آل إليها ملك آبائه وأجداده، وصل عبد العزيز عام 1901 مع 60 رجلا من آل سعود ومن الموالين لأسرته من الكويت إلى شبه الجزيرة العربية، وأعينهم على الرياض، وهي المدينة التي نجح عبد العزيز ورفاقه في استعادتها من يد والي بن رشيد في الشهر الأول من عام 1902 للميلاد، ممهدا بذلك الطريق إلى ضم باقي أقاليم شبه الجزيرة إلى نواة الدولة السعودية الثالثة المتشكلة حديثا. واستمرت الدولة الناشئة في توسيع رقعة سيطرتها الجغرافية على مدار السنين التالية حتى استطاعت القضاء على دولة ابن رشيد ودخول حائل عام 1921 للميلاد، ومن ثم الإعلان عن سلطنة نجد وسلطانها عبد العزيز. هل تعلم؟ على الرغم من أن عبد العزيز كان صاحب حق ضائع، لكنه صاحب قلب غير حقود، بريء من الجور، رحيم، وهذا ما يمكن أن نراه جليا عندما نستذكر موقفه وعيونه الدامعة نتيجة حصاد الموت الذي ألم بإخوانه العرب في تربة على إثر سلسلة من المواجهات العسكرية بين الجيوش السعودية وأشراف الحجاز آنذاك. فقد واجه جميع التحديات والخصوم بمكارم أخلاقه، وأكبر دليل على ذلك عفوه عن الإخوان. هل تعلم من هم هؤلاء الإخوان؟ اقتباس: كان الملك عبد العزيز إذا سئل عن نسبه أتى بسيف ومصحف وأجاب: نسبي هذا السيف وأخدم به هذا القرآن الكريم، وإني لا أرى لي نسبا غير هذين. الفصل الثالث. كان يتعامل الملك عبد العزيز بمكارم أخلاقه حتى مع خصومه. بعد تولي الملك عبد العزيز زمام السلطة وجد نفسه بين قوتين متباينتين: الأولى المتدينون الذين يرون في مخترعات الحضارة المدنية في ذلك العصر بدعا وتجاوزا على الدين، والثانية المدنيون الداعون إلى تبني الوسائل الحضارية كوسيلة لرفاه الإنسان ولحاقه بركب التقدم والمدنية. لذلك حاول الملك التوفيق بين الاتجاهين عبر نشر التعليم المدني إلى جانب التعليم الديني، كما أنه قام بمؤاخاة إخوان نجد وهم من قبائل عربية، سماهم الإخوان تقربا وتوددا، وبنى لهم البيوت ليدخلوا في الحضارة والمدنية. لكن اختلفت فئة من هؤلاء الإخوان مع الملك عبد العزيز حول المخترعات ووسائل الاتصال الجديدة، وظلت على عهدها بالغزو الذي كان أيام توحيد المملكة، فأخذت تغزو داخل المملكة وخارجها كغزوها للحدود على مشارف الكويت والعراق والأردن. لكن بعد العديد من المواجهات العسكرية التي أجبروا الملك عليها بدلا من المجادلة بالحسنى، آل بهم الحال ليكونوا طرفا خاسرا يطلب الرحمة والعفو، وهذا فعلا ما لم يبخل به الملك عبد العزيز، فقد كان كريما عفوا بحق حتى مع خصومه. قوة الملك عبد العزيز نبعت من تأييد شعبه له، فلم يكن يحتاج ليرضي أحدا غير ربه وخدمة الناس الذين حارب من أجلهم. فلا أحد ينسى إبان مناوشاته مع الإخوان كيف عرض على المسلمين في مؤتمر الرياض عام 1928 ميلادية أن يتنازل عن ملكه لرجل يتفق عليه الناس ويبايعونه، لكن الشعب رفض هذه الفكرة وتمسك بعبد العزيز ملكا على نجد والحجاز، وفعلا كان القرار حكيما منهم. أتعرف لماذا؟ سأخبرك بمواقفه الوطنية التي تثبت الحكمة من ذلك. الفصل الرابع. عبد العزيز آل سعود مثال للملك المحارب الذي يأبى التنازل والخنوع. كانت بريطانيا في عهد الملك عبد العزيز أكبر إمبراطورية استعمارية تشرق عليها الشمس، واتفقت في بعض الأحيان مصلحة بريطانيا مع مصلحة تركيا في التعاون ضد الملك عبد العزيز، إلا أن ذلك الملك المحارب استطاع أن يجنب نفسه ومملكته كل المزالق التي نصبت في طريقه من قوى الاستعمار والطامعين بملكه وخيراته في الإقليم والعالم. فقد رفض وساطة بريطانيا عند دخوله الحجاز، إذ كانت غاية بريطانيا من ذلك أن يتخلى الملك عبد العزيز عن الحجاز، لكنه كان واضحا برده على مندوبهم فيليبي قائلا: إن كانت غايتك التدخل بأمور الحجاز فلا تأتي.
كما رفض الملك عبد العزيز بإصرار أن يبعث جنديا واحدا من بلاده ليشارك في الحربين العالميتين، فقد كان يعامل دولته الفتية إبان تأسيسها بحذر ومن دون تنازل أو خنوع. كان ملكا معتزا بعروبته وفيا لإسلامه، يرى أن الإسلام من العروبة بمنزلة الروح من الجسد، وأن من واجبات العربي المسلم أن يدعو إلى الإسلام ويحمله إلى العالمين، وأن يدافع أيضا عن أرض العروبة مهد الإسلام ومهبط الوحي. بهذه الروح كان الملك عبد العزيز يعد قضية فلسطين قضيته المركزية، لا يثنيه عن مناصرتها خوف أو خنوع أو تردد، ولطالما خشي أن تؤدي الخلافات العربية والمؤامرات الأجنبية إلى تضييع فلسطين وهضم حقوق أهلها. اقتباس: إننا ما حضرنا إلى هذه البلاد تحت تأثير مطامع ذاتية أو تعلقا بالملك والملكية، وإنما جئنا لننقذ حرم الله المقدس من الأذى الذي لحقه ولحق أهله. الفصل الخامس: كان الملك عبد العزيز معتزا بعروبته مناصرا للقضية الفلسطينية. في النصف الثاني من ثلاثينيات القرن العشرين استحوذت فلسطين وقضية شعبها وأرضها على اهتمام الملك عبد العزيز، وساءه كيف تعاطت بريطانيا مع ثورة الفلسطينيين عام 1936 للميلاد. واشتهر الملك عبد العزيز برسالته التي وجهها إلى الإنجليز وقال فيها إن ضياع ملكه وتوقف ذريته أهون عليه من أن يرى موطئ قدم لليهود على أرض فلسطين. حاول رئيس وزراء بريطانيا وينستون تشرشل إقناع الملك عبد العزيز بأنه سيصبح رئيس رؤساء الشرق الأوسط حال حصوله على الدعم الإنجليزي والصهيوني، وعندما أرسل وايزمان لجس نبض الملك حيال ذلك المقترح، فما كان من عبد العزيز إلا أن صده بعنف، وخصوصا عند محاولة وايزمان رشوته ب20 مليون جنيه لبيع فلسطين لليهود. فقد كره ابن سعود وايزمان بشدة واعتبره عدوا لدينه ووطنه، مثلما حاول الرئيس الأمريكي روزفلت أن يدفعه ليكون أكثر تسامحا مع هجرة اليهود إلى فلسطين. لكن نقلا عما قاله حينها لعبد الرحمن عزام باشا الذي أصبح فيما بعد أول أمين عام لجامعة الدول العربية: إنه ليشرفني أن أموت في ميدان القتال كشهيد لحق فلسطين العربية. لهذا لابد وإن كانت خسارة فلسطين عام 1948 حدثا أسود بالنسبة إليه. والآن لنعد قليلا في رحلتنا إلى السعودية الثالثة وكيفية تغلب الملك عبد العزيز على التحديات التي واجهته بعد تأسيس الدولة. الفصل السادس: أسهمت حكمة الملك عبد العزيز في مواجهة تحديات تأسيس الدولة. لم تكن إقامة الدولة وتوحيدها التحدي الأبرز في حياة الملك عبد العزيز، لأن التحديات الشاقة في عمر الدول هي التي تبدأ بعد تأسيسها. وعند الحديث عن الدولة السعودية الثالثة تبرز صعاب كثيرة متصلة بدولة مترامية الأطراف يعيش شعبها متفرقا ممزقا في كهوف من العزلة والاغتراب. هذه الصعاب فرضت على موحد الدولة وباني كيانها أن يأخذ في اعتباره وهو يرسم شكل دولته العصرية حقائق الدين والمعتقد والعادات والتقاليد والولاءات والأنساب والمشاحنات والثارات، وأن يعمل على إيجاد نقاط الالتقاء بين الفسيفساء غير المتجانسة من القوى المتصارعة داخل الدولة. لأجل هذه الأهداف الجليلة التي تحتاج إلى عقول تنويرية مدركة لطبيعة النفس الإنسانية وفردانيتها، اختار الملك عبد العزيز مستشارين له من أغلب الدول العربية. فمن سوريا اختار خير الدين الزركلي ويوسف ياسين وخالد الحكيم، ومن لبنان فؤاد حمزة، ومن مصر حافظ وهبة، ومن فلسطين رشدي ملحس وجمال الحسيني، ومن العراق رشيد علي الكيلاني وفؤاد الدملوجي، ومن ليبيا خالد قرقني وبشير السعداوي. هؤلاء المستشارون انضم إليهم أيضا مستشارو شؤون القبائل وكبار أمرائها. لقد كان الملك عبد العزيز يعرف قيمة الناصح المؤتمن وينزل الرجال منازلهم، فقراراته الحكيمة أسهمت في ازدهار أحوال البلاد في ظل حكمه لها، إذ أعاد الاستقرار بها بعد أن كان يجوبها حكم مترهل لا يوفر للأمة أدنى مقومات الحياة، إذ وصفت قبله بالضياع. فبعدما كان سبيل الحج محفوفا باحتمال الشهادة لدرجة أن الحاج كان يودع عائلته قبل انطلاقه برحلته كأنه ذاهب بلا رجعة، لكن هذا المشهد أصبح بطي النسيان، إذ أصبحت الصحراء في زمن ابن سعود أكثر أمنا، كما تخلص الشعب من استغلال بعض من كانوا في السلطة الذين اتفقوا مع الباشا الإسطنبولي على اقتسام الغنائم والتسلط على البسطاء، حتى إن بعضهم كان يصل إلى حبل المشنقة وهو بريء من أي ذنب.
إنه ظلم توارى مع مجيء الملك العادل الكريم بعفوه حتى عن خصومه، ومنهم أمراء حائل الذين أكرمهم ولم يتعد على خادم أو أمير منهم، لا وبل صهرهم، فضلا عن أنه كان حريصا على محارم المسلمين وغيورا على العرض، يمنع أي أحد عن المساس بالمرأة حتى وإن كانت تخص أحد خصومه. لقد تحلى بمكارم الأخلاق التي منحته ثقة خصومه وجميع من حوله بكرمه وعفوه، وفعلا كان ملكا يحب شعبه وبلاده. كان يملأ روتين يومه منذ استيقاظه وقت الفجر لحين انتهاء يومه مع أذان العشاء بحل قضايا بلاده والنظر بالتماسات شعبه ومستشاريه. فقرة بارزة من الكتاب. إن من أهم ما حقق الركب وقائده بعد خوض أقصى الظروف القتالية والبيئية والبشرية في عشرات السنين وحدة البلاد. بعد أن تبددت وصارت إلى كيانات لائذة بالعزلة، يمكن لها لو لم تتوحد على يد الملك عبد العزيز أن ترفع أعلامها بالعشرات على سارية هيئات الأمم اليوم. الخاتمة. للملك عبد العزيز سفر في التاريخ لم يحظى به إلا العظماء من المصلحين والقادة وصناع التغيير والمتتبعون لسيرته منذ أن عاد من الكويت إلى شبه الجزيرة العربية مضمرا توحيدها تحت راية لا إله إلا الله. يلحظون كم كانت هذه السيرة مفعمة بالمخاطر والتحديات والإرادة والتصميم والفرادة. سيرة الملك عبد العزيز هي سيرة شعبه، وهي عنوان دولته وتراثها وأجيالها ومساهماتها الحضارية، فلا تعد ولا تحصى التحديات التي واجهها على مسرح الأحداث في الجزيرة العربية والمنطقة، لكنه بحكمة قل نظيرها وبصبر مذهل استطاع أن يتجاوز الصعاب وأن يمهد للجيل العربي في بلاد الحرمين طريقا نحو الوحدة والحضارة والنظام والعلم.